خليكي من الرد. انا باخد صوره ابوي، لكن صوره امي دي نهائي ما باخدها ما نهائيا. مشكلة، اعتبريها بمناسبة عيد الأم، أي حاجة ما لكن ما فرق. بجد يعني، بجد امسكي يعني في راس الحية انا دي، بس لأن بناتها دي ديل حقارة، دي حقارة منها. لا. امسكي في انا جوجو، انا بالمناسبة راس الحية دي جوجو بس. انا ما انا جوجو بالمناسبة انا ما ما تخليها. بلومها. جوجو انا ما بلومها يا دينا، ما الحكاية ما نحن ما نفهم بعض، صح؟ جوجو انا ما بلومها، لكن جوجو حصلت على رقم امي من منو؟ ما هي اختك اللي في فرنسا دي. ها، ابقى امسك في منو؟ انا ما بمسك البيت من جوجو. الجبيرة طلعت، انت ما المشكلة ناس المثاليات ما بخلونا انضم. البيت الجبير طلعت في منصتي دي اسمها توتا. آي. رقم جوجو عندها وسر اسرار جوجو كلها عندها، وكان معاه في ليبيا. قالت لي يا دينا اخت اخلاصه في فرنسا ادت رقم امها لجوجو. بس لكن الناس المثاليات بيخلونا ننضم. ادت رقم امها لجوجو وهي قبل قاعدة في live ي، انا قلت لها اضربي ليها. لانه ما ساكنين ضربت أبت منطقة واحدة. ترفع. بالمناسبة قلت لها ما أضربي ساكنين ليها. منطقة واحدة، ما ايوه ساكنين منطقة قاعدين واحدة. في live ي، قلت لها اضربي ليها، ضربت لها، انا اسمع في الجرس، ضربت لها، قالت لي دينا ما بترد، لان هي بتجي اللايفات بحسابات تانية. انت قال حسن تكون قاعدة تسمع تهت، قالت لي ما بترد. قلت لها ناديه ليه تشيل رقم امك من اختك اللي في فرنسا دي؟ وانا من وين عرفني عندك اخت في فرنسا؟ ومن وين عرفني اسمها ندى يعني؟ قلت لها من وين ليه تشيل الرقم؟ عشان كده قلت لك اختك اللي في فرنسا دي ما تتواصل مع عيالك نهائيا، ولا خالة ولا ديل اولادك وده راجلك. امسكي بيتك، راجلك، اولادك، حنتك، دخانك، روجك في خشمك، تفتحي اللايفات، تدعمي قضيتك، ودي تواسية بالذين تواسوا جوجو دي. واختك اللي في فرنسا شيلي ارقام السلام عليكم. اولادك، شيلي ارقام خالتهم، ما يتواصلوا معاه نهائيا. اسمعي الكلام ده كويس، لانه هي دايرة تبقى بدلك، دايرة تبقى بدلك. فعلا. والاولاد ديل البلد اللي احنا فعلا. قاعدين فيها دي خطره. ايوه لو مشوا قالوا امنا حرشتهم بيقلعوهم، وهي دايرة اولادك ليه؟ عشان القروش اللي بيدوها للعيال. ما هو ده عشان القروش، انت عارفه هي بتنزل قروشها وقف. عندها- المرة دي جنت كيف انت بتنزل عارفه؟ عندها- لو شالوا الاولاد يا دول جوجو المرة دي يا هناي المرة دي جنت كيف يا دينا؟ راجلها جا زروها معاها، هي طبعا معرس الراجل، والراجل هي ما كاتبه في الملف حقها، بتقول ده boyfriend حقها، بتقول ده راجلها، بتقول له ده ال boyfriend حقها، وهي مقعده راجلها في البيت. عشان والناس يدوها قروش الناس على إنها عزباء. ال assistant انا عارفه لما تقول انت عزباء single بتدوك قروش زيادة، هي عامله كده. عشان لما تاخد قروش. جوها اذان الصبح، لما جوها كبسوها مع الراجل، بعد ما كبسوها مع الراجل قطعوا منها القروش، بدوها 600 بس، وعندها هي واولادها ثلاثة، كان بدوها 1000 وحاجه، 1500، قطعوا منها بقوا يدوها 300 ولا يدوها 400، انا ما عارفه. ها الراجل هنا ما شغال، الراجل هنا ما شغال، الراجل لا بصرف لا بكلف، الراجل أيوة قاعد يلا لما عاطل. يدوها الاولاد، لما يدوها عاطل. الاولاد المرة بقت مداقراني في القروش أولادي. حقت الاولاد مداقراني في بينزلوها اولادي لها عشان تشيل اولادي، عشان كلام القروش ده ما كلام القروش. ايوه القروش بينزلوها لها لانها هي اقرب واحدة ليكي في الدولة هنا. السلام عليكم. بيدوها العيال وبيدوها القروش. وانت تخيل المرة دي مجرمه كيف اولادي وين هي. ايوه وقسما بعد ما بالله يشالوا اوديها على الله منك طقيق. عيالك، تمشي طقيق تغطي انا في اوديها على أكياس. الله طقيق. دي المخطط. كلب العقل فتحي نفسه عيونك تقعد كبار، لنا ما أولادي. تبقي مجهجه يمين شمال.